Suha is making the sweet black Iraqi tea known in her home country. But she's not in Baghdad. She's in Amman, Jordan. Like an estimated 500,000 Iraqis, Suha and her family fled the danger at home and came to Jordan. That was a year and a half ago, and she doesn't plan on going back to Iraq anytime soon. في ناس بيحكوا إنه تعالوا صار في أمن، صار في هيك. طيب بتسمعي خلال يوم من كلامهم إنه فلان انقتل أو فلان راح بالتفجير أو فلان تهجر من بيته، مع إنه بيحكوا إنه الناس عم ترجع، المهجرة بترجع لبيوتها، بتسمعي خبر إنه فلان تهجر أو فلان اللي رجع يعني على بيته انقتل. Suha says the fact that Iraq has improved slightly isn't enough for her and her family to feel safe. هي أمنية إنه بدنا نرجع، لكن التفكير إنه نرجع لا، خلص يعني ما بحس إنه العراق راح يتحسن بسنة أو بسنتين أو يعني بحس العراق بيتحسن لسنين، يعني سنين بدها المسألة، يمكن 10 سنوات برأيي ليتحسن. وهذا الموضوع يعني بالوقت الحالي لغينا، انه كيف لا بتأمني انه بنتك تروح مدرسة، لا بتأمني انه ابنك يطلع على شغل او اشي، ما بتأمني، فاذا على ايش؟ لا خلينا هون على الاقل احسن، في امان، في خدمات، في استقبال حلو من الناس، يعني الحمد لله لحد الان ما شعرنا انه احنا بغربة. Part of the reason they feel at home is that Suha and her 3 children are now speaking Arabic in the Jordanian accent rather than the Iraqi one. This is Fareed, Suha's 21-year-old son. هلا حتى لما بحكي مع العالم أردني، ما بفكروني أنا عراقي. هذا بدي أسألك. إلا لما أنا بدي أحكي عراقي مع شاب عراقي، مع الكل أردني بحكي معهم. ليش؟ ما كيف بدي أتعامل معهم؟ في شغلات إذا الحكي العراقي ما بيفهموا علي، فلازم أتعود أحكي زيهم عشان يفهموا علي. Though legally not allowed to work in Jordan, Fareed has nevertheless found a job at the offices of an Arabic website in Amman. He was 19 when he got here, and while it was hard to adjust in the beginning, he now has Iraqi and Jordanian friends and plans to stay here. If the girl in question agrees, that is. بدي أتجوز من هون. Suha's daughter Hala is in 9th grade, and Mustafa is in kindergarten. Suha's husband works for a foreign organization in Iraq and comes to Jordan when he can. For now, Suha is on her own. As her children get used to life here, Mustafa, the youngest son, now feels at home. حسينا وبدينا نحس يعني انه فعلا يعني انه صارت الأردن بلدنا. والأولاد كمان بيحسوا إنه لاحظت إنه فريد كتير مرتاح هون صار. ومصطفى الصغير لو تسأليه هلا بتسأليه أنت عراقي ولا أردني؟ بيحكي أنا أردني. والله قبل يوم رحنا على العقبة وإحنا راجعين بيحكوا السيطرة وهاي، شو مصطفى أنت عراقي؟ بيحكي لهم لا أنا أردني، أنا أردني من صوفية. والله العظيم. خلص يعني المكان اللي بيفتح لك أبوابه وبيريحك وبيوفر لك كل إشي، وطبعا كل يوم عم يعطيكي حقوق، وهذا خلص الإنسان لازم يعتبره بلده. The influx of Iraqis came at about the same time as the fuel shortage crisis. Many Jordanians were grumbling that prices shot up because of Iraqis draining Jordan's sparse resources. As time goes by, though, you hear that less and less. يمكن أول ما جينا كنا بناخذ يعني على سبيل المثال بناخذ تاكسي بيحكي لنا إنه أنتوا السبب رفعت الأسعار، أنتوا السبب إنه البيوت غليت، أنتوا السبب إنه الإيجارات صارت هيك، إنه أنتوا غليتوا البلد، إنه أنتوا هيك. بعدين هلا بتحسي إنه ما في هيك مواضيع عم بتصير، يعني ما بيحكوا معنا هلا بهيك مواضيع. ما بعرف لانه احنا صار إنه يعني صرنا بيعرفونا ما بعرف، بس على كل حال يعني بتحسي انه حتى الاسعار هلا نازله.
Whether Suha will ever go back to live in Iraq isn't clear, but what is increasingly evident is that the more time her children spend in Jordan, the less they remember of their lives in Iraq.